لا، اسمع، هاي الكرامة مولاي العزيز، هاي لقضاء الحائج وحق هذا المنبر وحق من اخدمهم وحق من تستمعون اليه. اجيت قلت لها: ايدك ملفوفه حجيه؟ قالت: نعم. قلت لها: خير؟ لا، انا ما اعرف، بها اورام عجيبة غريبه. ورا يومين لقيت متعسر الحال جدا. انا كنت خايف عليها لان شنو؟ مبتليه بالجلطه وهي ما تعرف هذا الشيء، امراة. اجيت بعد يومين شفتها مسرورة الحال تضحك. عجيب، شنو صار لك حجية؟ شنو صار لك حجية؟ قالت: الحسين شافاني، الحسين شافاني. شلون يا خادمة الحسين الحسين شافاني؟ انا اريد اعرف، انا اريد باب الحسين، اريد بابا. عندي حوائج، هم الناس عندها حوائج، هم الناس مبتلية. شلون شافاني حجية؟ شلون شافاني؟ قالت: انا قعدت بكبر التلفزيون ما اقدر اتحرك. ما اقدر اتحرك، مبتلية بالمرض. تقول على ايدي هاي اللي تعورني هاي. ظليت اهضم على الحسين والله، وحق هذه الدموع، وحق هذا المنبر الشريف، وحق هذا البيت الشريف، والله والله. تقول انا ظليت الطم على الحسين وانا مقابل التلفزيون وظليت انادي: يا حسين يا حسين يا حسين، والى ايدي تشفى ببركة الامام الحسين وببركه الصلاة على محمد.